بسم الله الرحمن الرحيم. Learn to recite the fourth kalima. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. There is no other God except Allah, and He is one without partner. To Him belongs all sovereignty and all praise. He gives life and causes death. In His hand is all good, and He is over everything omnipotent.